كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. مساء الخير عليكم بناتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بتحضيرات رمضان. نعرفوا رانا في وقت القرنون والجلبانة. ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا. نوجدوا مادام راها القرنون والجلبانة طريين، كل يوم نحو شوية ونخبوها في ال congélateur هكذا كيما راكم تشوفوا. نبداو بسم الله على بركة الله في المقادير. هادو هما المقادير تاع القرنون. انا عندي هنا كيلو ورطل، كل خطره نشري شوية. هنا عندي القارص، عندي الفارينه. دوكا نبداو نقو فيه. نعرفوا الكبار يعرفوا كيفاش ينقوا القرنون، بصح كاين بنات صغار ما يعرفوش. لازم ينقوه هكذا، ما ينحولوش، ما ياكلوش من القرنون للداخل، ينقوه كامل للفوق كيما راني تشوفوا هكذا. ما تلحقوش حتى اللب نتاعو، ويكون الموس ماضي. نتوما خيروا القرنون هذاك اللي يكون طري، ما تجيبوش هذاك القرنون اللي يكون يابس. نحو هادو مال الخضوره كامل، ما تخلوهمش كيف الطياب يجوا يابسين هكذا. ونروحوا معاه غير بالعقل. كي تبداو تنقوا حكوا بالقارص باش ما يكحللكمش. هكذا نقوه كامل كيما راكم تشوفوا الطري، ونروحوا معاه غير بالعقل هكذا، خير ما تقطعوه بالوحدة. هاكو تشوفوا وين نلقى الخضوريه هذيك نكملها بالموس. نروحوا معاه غير بالعقل هكذا نكملو. وين دركا نحكوه بالقارص. كي نبداو نقو فيه نحكوه بالقارص، نعرفوا القرنون تمتم يكحل. وكملوا تنقوا. انا راني هنا جبت غير 5 حبات. كل خطره نشري كيلو ورطل ولا كيلو ولا مع القضيان نحافظ فيه في المجمد. نعرفوا نلقاوه كي يروح القرنون تلقاوه في الفريجيدان ويشد لكم مده. الوقت اللي تجبدوه تلقاوه واجد. تاكو تشوفوا كيفاش راني نحك فيه. ونجيب مغرفه هذا، ما تواسوهش بالموس، نواسوه بالمغرفه باش ما تخسرولوش الشكل تاعو، باش ديروه دولمه ولا تحافظوا عليه هكذا. وكي يكون ديروه مقطع في الجوازات ولا تقدروا ديروه بالموس، ما كاش مشكل. راكو تشوفوا هنا كيفاش بالمغرفات يجيكم شباب، باش كي ديروه دولمه ولا يجيكم مليح. نحكوه مليح بالقارص باش ما يكحلش. راكو تشوفوا تمتم يكحل. كي ديروا له القارص حكوه مليح هكذا. نكملوا وين تشوفوا الخضوريه هذيك نحوها، ما تخلوهاش، وزيدوا حكوه بالقارص حتى نكملوا الحبة. راكو تشوفوا كيفاش نحطوه. نزيد ندير له الفارينه. انا كي نحكو بالقارص ندير له الفارينه باش يحكم هذاك القارص تاعو، يبقى فيه ويبقى بيض، يحافظ لكم ما يكحلش. راكو تشوفوا وين يكون وسيتو بالموس نزيد له القارص ونزيد نكمل معاكم. انا هنا راهم غير خمس حبات كيلو ورطل. راكو شفتو ما يوزنش القرنون، فيه غير القشور هكذا. نكملو كامل كما تشوفوا. وين يكون الطري هكذا يجيكم خير من هذاك العاصي. نتوما كي تشرو شرو هذاك الطري حتى في طيابو يكون مليح هكذا. نتوما خيروا هذاك القرنون اللي يكون طري. انا هكذا نوجد كل خطره نشري 2 كيلو كيلو مع القضيان، ونخير القرنون اللي يكون مليح نقية ونخبيه في المجمد، نحتفظ به هكذا. وحكوه كل ما تنقوه حكوه باش ما يكحلكمش، يجيكم ضيف على غفلة ولا في موسم ولا عياد ولا تجبدوه تلقاوه واجد، خير ما تخلوه هكاك بالورق تاعو ينشف ويبس ما يوليش مليح. نتوما كي تنقوا الحاجة وتخدموها وتخبوها في المجمد تحتفظوا بها، وقت الحاجة تجبدوها تلقاوها سهلة، تدوزنو برك هكذا. تجيكم دولمه ولا جوازات ولا كل ما تحبوا واش تحبوا ديروا به تلقاوه واجد. هاكو تشوفوا كيفاش راني نقي فيه. وهذا الطري اللي يكون القرنون الطري يساعدكم في التنقية. ولازم لكم يكون ماضي. حنا نورو لهذو البنات اللي صغار مازال ما يعرفوش، mais الكبار راهم يعرفوا. وتواسوه بالمغرفه. هاكو تشوفوا انا كي راني نواسي فيه نخبي فيه، هذا نديرو دولمه ولا في رمضان الا عشنا ولا كنا من الحيين. هكذا نزيد ندير له الفرينة. الفرينة علاش نديروها؟ نديروها باش هذاك القارص يبقى في داخلها، ما يكحلكم ما والو. انا نخدمو كل عام، نخدم القرنون نديرو في المجمد يبقى هو هو، وقت الحاجة نجبدو يقعد لي عام، يقعد عام يشد لي. كي ديروا quantité ما تمرقولوش، كي تشرو بالكيلو بالزوج ولا كل ما تقضوا خيروا القرنون اللي يكون شباب، شرو نقو وخبوه في المجمد، ما يصرالو والو. تحتفظوا بالثوم في الفريجيدان، تحتفظوا بالجلبانه في وقتها. نعرفوا الثوم تاني يخسر، ديروه كاش نهار نوريكم الثوم كيفاش تحتفظوا به في المجمد. ماشي شرط تدخل تشرو الحاجة وتخسر خسارة هكذاك، وراهي كل حاجة غالية. هكذا انا كل حاجة نخبيها في المجمد، في وقت الطوماطيش، في وقت القرنون، كل وقت بوقته. الفريزه تاني تكون عندك شابه احتفظي بها في المجمد، تحبي ديريها تحلية ولا jus ولا تجبديها ولا معجون هكذا، وتخبوا في الفريجيدان لا يديروها ولا الفريغو. تحتفظوا بهاد الحوايج خير ما يخسروا لكم. هاكو تشوفوا بالمغرفه كيفاش نحو ما ياكلكمش القرنون، ما تخسروهش، يبقى هو هو. ونحكوه مليح بالقارص، هاكو تشوفوا كيفاش يبقى ابيض، وندير له الفرينة حتى نكملوا ال quantité اللي عندنا. هنا باكو تشوفوا كيفاش خرجوا، كيفاش كملناهم كامل. انا عندي هنايا غير 5 حبات، كل خطره نحي شوية. دوكا نروحو نشعلو على الكوشة، نجيب الطنيجره فيها الماء ونحطوه فوق النار باش يغلي. نخلو الطنيجره فوق النار تغلي ونروح نجيب القارص. هنا دوكا كي نجيب القارص نعصر عليها القارص. انا هنا نعصر مليح القارص هذاك اللي بقالي، وندير كامل هذوك القشور تما، هذوك الحبات باش يولي ابيض هذاك القرنون ما يكحلكمش. هاكو تشوفوا راني درت عصرت حبه، نعصرها مليح هكذا باش ما يكحلكمش هذاك القرنون، يبقى على حاله. دوكا نستناوها حتى تولي تغلي. هنا بعد ما غلات هاكو تشوفوا راهي تغلي، دوك ندير القرنون تاعي. نتوما ما ديروش بلا حتى ما يكونش يغلي، كي تشوفوها بدات تغلي ديروا القرنون باش ما يكحلكمش. هاكو تشوفوا كيفاش راني نوريلكم فيه، وبعد تشوفوه كيف يولي. هكذا نحطو كامل هذاك القرنون، كل خطره احتفظوا بشوية. نحبط هذيك الفرينة اللي فيها القارص هكذا ونخلوه حتى يولي يغلي، نحسبوا له 5 دقائق. هاكو تشوفوا راني نوريلكم فيه كيفاش ولا. نتوما هاو مازال ما كي حطيناه مازال ما غلاش. هاكو تشوفوا كيفاش ولا، ما يكحلكم القرنون ما والو. هنا نحسبوا له 5 دقائق، كي يغلي نحوه. هاكو تشوفوا هنا ما تخلوش حتى يطيب. هنا خلاص راني نوريكم فيه كيفاش ولا ابيض، ما يكحل ما والو، يقعد لكم مده عام يشد لكم في الفريجيدان. هنا نحيه ونجيب الماء من الفريجيدان، من المجمد هكذا نحط فيه في الماء بارد مقلاصي. هاكو تشوفوا كيفاش راهو بيض لاباس عليه. هاكو تشوفوا القرنون يا اخي غير تنقوه يبدا يكحل هكذا، يقعد لكم هو هو. نتوما ماشي تخلوه حتى يطيب. دوكا هنا نغسلوه نحطوه في الماء ونعاود نسيح له هذاك الماء ونعاودو نحكوه مليح مليح. راكو تشوفوا نحيلو كامل هذيك الفرينة والقارص ونعاود له الماء ونخليه يقطر. نشفو الخطرة الاولى ونزيد نعاود نجيب له papier ونجيب الساشيات تاع المجمد. هنا راني مسحته الخطرة الاولى ودوك نعاودو بال papier قدامكم. هاكو تشوفوا كيفاش راهو بيض. نشفوه مليح ما تخلوش بالماء تاعو. هاكو تشوفوا انا راني مسحته الخطرة الاولى وزدت عاودت له بالثانية، يبقى على حاله ما يكحال ما والو. هاكي تشوفوا كيفاش ولا كيما اللي تشروه من برا. انا راني خادمه في الفريجيده، راني مخبيه في المجمد، ومن بعد نوريه لكم قاعد كيما راكم تشوفوا. كل ما يكون عندي القرنون ننقيه ونخبيه في المجمد، نحتفظ به. هاكو تشوفوا كيفاش راني نوري لكم من تحت ومن الفوق. ديروه دولمه ولا جوازات ولا تجبدوه تلقاوه جاهز. هنا كملت معكم كامل، حاجة ما خليتها، يعني كل حاجة شفتوها قدامكم. نحو الليان ونجيبو الساشيات، هادو هما اللي نحتفظوا بهم في المجمد. نتوما كيلو زوج كيلو واش عندكم نقو خبو، وقت الحاجة تجبدوه جاهز. هكذا نستفوهم في الساشيات. بعد ما برد ونشفناه نحولو كامل هذاك ال papier اللي لصق لي. هاكو تشوفوا كيفاش بقى بيض على حاله. هكذا انا نستفهم ديرو تجبدو غير قسمه طيبو، تجيكم ضيفه على غفلة ولا تجيكم تكونوا مزروبين ولا تجبدوه تلقاوه جاهز. هنا راكو تشوفوا كيف راني ندير انا هنا كيلو ورطل، هاكو شفتوه غير فيه غير القشور. هناني كملتو نوريكم من انا كل خطره نخدم شوية. هذا اللي خدمته معاكم دركا، وهذا اللي كان عندي في المجمد، يبقى كيما راكو تشوفوا فيه، يشد لكم حتى عام. هنا تكون عندي الجلبانه نقيها ونخبيها، يكون عندكم الثوم ثاني راح يخسر لكم، خدموا كاش نوري لكم الثوم، طوماطيش تخدموها توجدوها. هذا راكو تشوفوا هذا راكم في المجمد جبدتو وريتوكم، وهذا اللي درتو معكم دركا. دوكا هكذا نحتفظ به ونخبيه في المجمد، وقت الحاجة نجبدوه. رمضان ولا وجاينا ان شاء الله نصوموه بالصحة والهنا. وهاكوش تشوفوا كيفاش راهو. ان شاء الله نكونوا ملحيين وندير معكم التحضيرات نتاع الثوم ولا الطوماطيش ولا القارص كي يكون في الاسواق يكون كاين، نحتاجوهم. هادو هما نحتاجوهم في رمضان ولا ساير الايام. وما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير ونتلاقاو في ساعة الخير.